On va commencer alors la deuxième partie du cours les statistiques pour la troisième année collège international. Donc, faire la deuxième partie, on va voir la moyenne ainsi que la médiane. شنو هي la moyenne? La moyenne أغلبية كتسمعوها في les bulletins ديالكم. دونك المعدل شحال جبتي في المعدل 13 14 15 9 8 ainsi de suite. دونك la moyenne كيفاش كنحسبوها؟ Comme définition, la moyenne هي la somme de toutes les valeurs يعني كنجمع جميع النقاط اللي عندك في المواد وكنقسم على nombre de valeurs. مثلا افترضوا بأن عندنا المواد التالية: العربية، الفرنسية، الاجتماعيات، علوم حياة الأرض، الفيزياء، الرياضيات، ومثلا الإنجليزية. هي شحال المواد؟ نقولوا مثلا 7 ديال المواد، يعني لو نومبر دو فالور هو 7. شحال المواد؟ هو 7. ولا سوم دو توت لي فالور هي 14 مثلا في الفرنسية، 15 في العربية، 9 مثلا في الاجتماعيات ainsi de suite. دونك كنجمع لا سوم ديال النقاط اللي جبتي في كل المواد وكنقسم على العدد المواد اللي كتقرا. غادي نشوفوا هنايا ليكزامبل ديالنا. دونك في ليكزامبل اللي كنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت كنا شفنا لي نوت اللي جابوا الدراري في واحد القسم في واحد الامتحان ديال الرياضيات مثلا، وكنا خدمنا على ليفيكتيف. مثلا شحال جابوا 4 1، شحال جابوا 5 1، شحال جابوا 8 2 ديال التلاميذ، 9 1 10 3 12 4 13 2 16 2 17 1 20 2. دونك لو توتال هنايا ديال لي زيفيكتيف هو ليفيكتيف توتال، يعني هو 19. يعني هنا المجموع يكون هو لو نومبر دو فالور. شحال عندي من فالور؟ عندي 19. دونك لا سوم دو توت لي فالور شنو هي؟ احنا نشوفوا كي غادي نجمعوها. نورمالمون لا سوم دو توت لي فالور كون كانت عندنا لا سيري ستاتيستيك اش كندير؟ كنجمعهم كاملين. الوغ كو هنا كاينه واحد العمليه كنقوم بها. 4 شحال من مره كتعاود؟ 1. دونك كنضرب 4 في 1، ها هي. 5 شحال مرة كتعاود؟ مرة واحدة، دونك 5 في 1 زائد 5 في 1. زائد 8 شحال مرة كتعاود؟ 2، غندير 8 في 2. زائد 9 شحال مرة كتعاود؟ 1. 10 شحال مرة كتعاود؟ 3. 12 في 4 13 في 2 16 في 2 17 في 21 في 2 وكنجمعهم صافي. دونك قلنا m égale m. علاش درنا بوتيت m؟ يعني من لا موين، جايه من الكلمه ديالها. 4 في 1 زائد 5 في 1 زائد 8 في 2 زائد 9 في 1 انسي دو سويت حتى التالي 20 في 2. علاش يا استاذه كنضربوا هنا في 1 وهنا في 2 وهنا في 3؟ قلنا هذا لو طابلو هذا كيختصر عليا الخدمه، يعني فعاوت ما بقى انني نجمع 4 زائد 8 زائد 9 في لا سيري ستاتيستيك اللي كانت عندي. هذا الطابلو مستفهم ليا. وشنا هو ليفيكتيف؟ هو شحال من مره كيتعاود داك الرقم ولا داك العدد اللي كان عندك. دونك فعاوت ما بقى انا نحمق راسي ونحسب كل مره ونجمعهم، كنضرب العدد ديالي في ليفيكتيف ديالو. دونك 4 كتعاود مره، 5 كتعاود مره، 8 كتعاود 2 ainsi de suite. بالنسبه لو نومبر دو فالور شنو كان عندنا في لو توتال؟ هو 19. دونك 19 يكون هو لو نومبر دو فالور. كنقسم عليها، منين كنحسب كنلقى 253 على 19 كتعطيني 13.31. يعني المعدل ديال القسم ماشي ديال واحد شخص واحد، لحقاش كانوا عندنا بزاف ديال التلاميذ. المعدل ديال القسم هو 13.31، يعني نسبة كبيرة اللي جابوا المعدل. وهكذا كنحسبوا لا موين. La deuxième chose اللي غادي نشوفو في هاد لا فيديو هي la médiane. Donc c'est quoi la médiane? Comme définition, on a la médiane d'une série statistique et l'ordonnée d'un nombre qui sépare la série en deux groupes de même effectif. Ça veut dire la médiane في واحد la série statistique اللي تيكون عندي فيها مجموعة ديال الأعداد هو العدد اللي كيقسم لي هاد لا سيري لجوج ديال المجموعات اللي قد. Ça veut dire اللي على اليمين اللي هو على اليسار. نشوفوا لو كان الاول.
بالنسبه لا ميديان عندنا فيها دو كا. الكا الاول اللي غادي نفسر لكم دابا هو باش يكونوا لي فالور د لا سيري بير. شنو هي بير؟ يعني لي فالور ديال لا سيري ديالي عدد زوجي، بحال 8 10 12 20 100 اتسيتيرا. دونك هنايا في ليكزامبل اللي كنا خدمنا عندنا 10 نوت، عندي النقطة 4 5 8 9 10 12 13 16 17 و20. ملي كنجي نحسب كنلقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يعني 10 ديال لي نوت اللي هي 10 ديال لي فالور. الا جيت نقسمها على جوج كل عدد زوجي قابل للقسمة على 2، يعني من هنا تعطيني 5 فالور ومن هنا غادي تعطيني 5 فالور. دونك شنو هي لا فالور اللي كتقسم ليا هاد لو نومبر ديال لا سيري ديالي على جوج؟ ما كايناش. كنجي لهنا ما عنديش اون فالور صافي. في هاد الحاله شنو كندير لا ميديان هي اخر فالور ديال المجموعه الاولى كنجمعها مع اول فالور ديال المجموعه الثانيه. دونك اخر فالور كانت عندي هي 10 واول فالور ديال المجموعه الثانيه هي 12، كنجمعهم وكنقسم على جوج صافي. دونك 10 زائد 12 22، 22 على جوج تساوي 11. يعني في الحاله باش تيكون عندي لو نومبر ديال لا سيري ديالي عدد زوجي كناخذ اخر فالور من المجموعه الاولى زائد اول فالور من المجموعه الثانيه وكنقسم على جوج. يعني هنا 5 ديال لي فالور هنا 5 ديال لي فالور. هذا هو الشرط الوحيد. كانوا عندي هنايا 6 يكونوا عندي حتى هنايا 6، وكنجمع هاد الجوج ونقسمهم على جوج. دونك هكذا كنكونوا شفنا لو نومبر دو فالور دو لا سيري بير. وغادي نزيد نعطيكم ان اوتر اكزامبل. الوغ من بعد منا شفنا لو كا الاول ديال لو نومبر دي فالور دو لا سيري بير يعني الاعداد الزوجيه. دابا غادي نشوفوا لو كا الثاني اللي هو كا 2 نومبر دو فالور دو لا سيري امبير. يعني ملي غادي يكونوا عندي واحد الاعداد في واحد لا سيري اللي المجموع ديالهم عدد فردي ما لا يقبل القسمه على 2. بحال هنايا اذا في لا سيري اللي خدمنا قبل كانوا عندنا 10 نوت، هنايا زدت ان اكزامبل زدت لا نوت 2 باش يوليو عندي 11 نوت. 11 سي ان نومبر امبير. دونك عندنا 2 4 5 8 9 10 12 13 16 17 20. 11 هل تقبل القسمة على جوج؟ لا، ولكن العدد اللي قبل منها 10 يقبل القسمة على 2. دونك من هنايا غادي تعطيني 5 ديال لي فالور 2 4 5 8 9، ومن الطرف الاخر تعطيني 5 ديال لي فالور 12 13 16 17 20. دونك 5 ديال لي فالور و5 ديال لي فالور هي 10. كتبقى لي لا فالور الوسطانيه اللي هي لو نومبر اللي هنايا هي لا ميديان. دونك لا ميديان ديالي هو لو نومبر اللي غادي يفرق ليا لا سيري دو جروب عندهم لي ميم فالور. كنلقى هنا عندي 5 فالور وهنايا 5 فالور. دونك لو نومبر الوسطاني هو لا ميديان. في هذه الحاله هذه ما خصني لا نحسب لا حتى حاجه، يكفي انني نقسم لا سيري ديالي على جوج وناخذ العدد اللي في الوسط. غادي نزيد نفسر لكم هادشي ان شاء الله في ليكزامبل سويفون. دون سيت اكزامبل عندنا واحد لا سيري اللي فيها 13 العدد صافي، يعني عندي ان نومبر امبير عدد فردي. 13 ما يمكنلاش تقسم لي على جوج، ولكن العدد اللي قبل منها هو 12 قابل للقسمه على 2. اذا لا سيري ديالنا غادي تقسم ليا لستة ديال لي دوني دو غوش اي دو دروات. دونك غادي نلقى 3 4 4 4 5 6 كتعطيني 6 ديال لي دوني، والعدد اللي غادي يكون الوسط هو لو نومبر 12. Dans ce cas, la médiane de cette série statistique est le nombre 12. في هذا l'exemple الثاني عندنا l'exemple ديال un effectif de nombre pair. Donc on a 14 valeurs، يعني عندي 14 العدد في هذه لا سيري ستاتيستيك ديالي، وكيف ما كتشوفوا 14 عدد زوجي قابل للقسمه على 2. في هذه الحاله غادي يجيوني 7 لي دوني دو كوتي غوش و7 لي دوني
de côté droite. Alors ما كايناش une valeur الوسط. donc la médiane قلنا كناخذ آخر valeur ديال المجموعة الأولى هي 7 والأول valeur ديال المجموعة اللي موراها هي 8. donc médiane égale 7 plus 8 sur 2. 7 زائد 8 هي 15. 15 على 2 هي 7.5. هكذا كتكون عندنا لا ميديان ديالنا ما كتنتميش لا سيري وهي 7.5.